السلام عليكم. النهاردة معانا آه، العدسة 50 ملم. كانون. تمام. آه، الأول هنا عندنا ده الضمان، كانون وارنتي. تمام، ده من الشرق الأوسط. عدسة EF اللي هي يعني فول فريم مش كروب، و50 ملي 1.8 STM. تمام. دلوقتي هنفتح العلبة. آه، ده المانيوال وفلان كده، ملناش دعوة بيه. ده التعليق. نفتح العدسة. ده شكل العدسة. تمام، 50 ملم. ده السويتش أو الزرار اللي بيحول من المانوال للأوتو. تمام. والنقطة دي مهمة لأن النقطة دي بتشوفها في الماونت بتاع الكاميرا نفسها، وتحط النقطة دي على النقطة الحمراء في الماونت، وبتركب العدسة بتفهم. العدسة من قدام بتستخدم فلاتر اللي هو 49 ملم، كانون EF لينس 50 ملم 1.8 STM. تمام. ده شكل العدسة. ولو بصينا الميزة بتاعت العدسة دي إن الفتحة بتاعتها واسعة، وبتكون كويسة جدا في الليل. تمام، يعني ده شكل الماونت. طبعا الماونت بتاعها معدن. الفيرجن القديم اللي هو فيرجن 2 كان بلاستيك، فكان ضعيف شوية. دلوقتي في النسخة ال STM بقى معدن، وبيدي تقل شوية للعدسة. ده بيكون كويس في الاستخدام. وطبعا ال STM بتكون سايلنت، الموتور بتاعها سايلنت، أو بتطلع يعني صوت بسيط جدا لو ما بتستخدمش مايك خارجي. تمام، ده شكل العدسة. طبعا ده الكاب بتاعها أو الهود. تمام، بيركب كده. ده بيكون شكلها. العدسة دي ممتازة جدا لأي حد عايز يبدأ تصوير. مفيش حد أو مفيش مصور معهوش تقريبا العدسة دي، فأنت لو حابب تبدأ بحاجة فتكون دي كويسة جدا بالنسبة لك. يعني ممكن تقول يعني هتكون كويسة جدا وهتشتغل معاك فول فريم. على الفول فريم الكروب فريم ال50 ملي بتديك حوالي يعني 80 85 مليمتر. يعني بيكون بتزود المليمتر لأن السنسور بيكون صغير. تمام. وبرضو هحط لكم بعض الصور اللي مصورها بالعدسة دي. آه، تمام كده، مفيش أي حاجة تاني. برضو في نقطة حابب أقولها، الفرق ما بين الموتور بتاع كانون اللي هو STM
النانو موتور اللي موجود مثلا في 18135 اللي هو الموتور الجديد بيكون ملهوش صوت نهائيا بالنسبة لل STM دي. فبيكون أفضل بكتير لو أنت حابب تصور فيديو ومش عايز أي صوت يظهر، فممكن تنقل ل 18135، بس ده طبعا هيبقى محتاج إضاءة أفضل. تمام. بس كده، وشكرا للمشاهدة.